هتصدقوني لو قلت لكم البيتزا دي معموله من غير ولا نقطه دقيق، وكمان فيها اكتر من 50 جرام بروتين، وطعمها ايه في قلبك. يلا بينا. اول حاجه هنجيب الجمبري بتاعنا ونتبله. هنتبله بايه؟ 3 فصوص توم كده اهو، ونقوم ضايفين معاهم شويه ملح كده، شويه فلفل اسود، 65 جرام شوفان كده، 3 ايجز. تعرف منين ازاي وصلت للاحترافيه في اعمال الاكل؟ لما تلاقي نفسك بتعرف تكسر البيض وتفتحها بايد واحده كده كده، ونقوم ضايفين معاهم علبه زبادي. هي ما بتقاومش يعني، هي بتنزل لوحديها. نقوم حاطين شويه ملح كده مع شويه فلفل اسود، وبعد كده نقوم ايه جايبين الخليط بتاعنا ده كله ونقوم حاطينه في الكبه كده اهو، يتضربوا مع بعضيهم كده كده الخليط يبقى جاهز. نقوم جايبين حته سمنه بلدي صغنونه ونقوم حاطينها كده اهو، وبعد ما نحط الفلفل نقوم ضايفين معاهم حلقات البصل الجوليان كده اهو، ونسيب الطماطم لاخر حاجه. الطماطم اللي من غير قلب زي الايه الاكس بنت المرة كده وشكل. وبعد كده نقوم ضايفين الطماطم بتاعتنا، نديهم تقريبا مع بعض كده، وبعد ما الخضار يدبل نقوم ضايفين الجمبري بتاعنا كده اهو، وبعد كده نبهر كله مع بعضه الخضار، شويه ملح تاني صغيرين كده، مع شويه بودر ثوم كده، شويه بودر بصل كده، شويه فلفل اسود كده صغيرين كده، يا دوب ياخدوا تشويحه ونقوم شايلينهم من على النار. واخر حاجه بقى عشان الزفاره نقوم حاطين شويه كمون صغننين كده. نفس الطاسه بتاعتنا نقوم حاطينها على النار كده اهو، حته سمنه صغنونه كده، نقلبها كده. بعد ما نتاكد ان الطاسه بتاعتنا سخنت مع السمنه نقوم ضايفين الخليط بتاعنا كده اهو كده كده، ونقوم مغطينها كده سيبها تستوي مع نفسها. وبعد كده نقوم ايه مجهزين الصلصه بتاعه البيتزا. نقوم حاطين كده صلصه عاديه، ونقوم ضايفين عليهم شويه بودر ثوم كده، وبعدين شويه زعتر كده، ملح كده كده اهو، ونقوم ضايفين عليها كده من فوق الصلصه بتاعتنا كده، ونقوم فردينها كده تمام. وبعد كده نقوم حاطين عليهم التوبك بتاعتنا كده، الفلفل مع الجمبري اللي حمرناه كده اهو كده على الوش، حاطين شويه زيتون مخلي كده كده، واخر حاجه نقوم حاطين على الوش شويه موزاريلا طبيعي كده، ونقوم مغطينها لغايه ما الموزاريلا تسيح بس كده. سمي لنا كده.